الله وبركاته. هلا رح نعمل فحص للمي ونشوف الفرق بين المي المفلترة هاي اللي عم بعبيها أنا والمي المقطرة طبيا. يعني هاي ما فيها أي شوائب بالمرة، هاي فيها بعض الشوائب من مية الحنفية، فإحنا مفلترينها هون. وهون بنقيس الشوائب، نشوف نسبة الشوائب صفر تماما، ما فيها أي شيء. هون نسبته 22 parts per million. كويس، يعني كل مليون جزء في 22 أو 23 جزء من الأملاح والمواد الكيماوية لا زالت في المي. الرقم العادي دائما هذا هون من مية الحنفية بيطلع تقريبا 230 240 ل 300 حسب نوع المي وحسب مكانها. بس المي مفلترة هلا هون 23 تقريبا 90 95% فلترت المي. كويس، هلا رح نشوف الفرق بين المي الاثنين بهذا الجهاز. المي اللي فيها تلوث، بعض التلوث راح يصير فيها تفاعل، راح يصير فيها توصيل كهربائي بين القطبين لكل جهة. بنلاحظ انه بلشت الفقاعات تظهر على الجهة اليمين اللي هي مي مفلترة، وعلى اليسار ما في اي فقاعات ولا كأنه في تفاعل بالمرة، مما يعني انه خلو المي، هذه المي اللي على اليسار، من اي مواد اضافية، صافية 100%. اما اللي على اليمين بلشت تتفاعل وتغير لونها شوي شوي من اعلى لاسفل. طبعا هاد فرجينا ان المي المقطرة خالية تماما من اي مواد كيماوية، وهذا المفروض. يعني لما تدخل الجسم تدخل نظيفة، فيها فوائد كثيرة، منها انه بتفرغ الجسم من المواد الكيماوية الضارة وتطلع مع البول. اما المي العادية او مية الفلتر فيها لازال بعض المواد الكيماوية ولكن قليل. هاي كما نشوفها، كما شفنا بالفيديو الثاني الجزء الاول، الفرق بين مية الحنفية العادي ومي الفلتر ومية الفلتر فرق كبير كبير. وهون كمان مقارنة بين المي المقطرة اللي على اليسار الصافية 100% والمي المفلترة اللي على اليمين، ومنشوف انه اللي على اليمين فيها شوية تفاعل، في بعض المواد الكيماوية فيها معادن أملاح عم تتفاعل مع بالمي وتغير لونها. اوكي، وهي من هون المنظر، شوف المية المفلترة المقطرة 100% صافية، المي المفلترة فيها بعض الشوائب لا زال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرجيكم كمان مرة تانية بفيديو كامل الفرق بين مية الحنفية ومية الفلتر. هاي المصدر واحد بس هاي مي مش مفلترة، هاي مي مفلترة. حط شوية مي هون، حطها على اليسار. جيب هاي المي، هاي مية الفلتر. على اليمين مية الفلتر، على اليسار مية الحنفية. خلينا نعبيها كمان شوي صغيرة بس نكونوا نفس المستوى. كويس، شاهدوا اثنين مبينين صافيين 100%، مش مبين فيهم اشي. هلا بنحط فيهم جهاز فحص المي، بعطي نفس التيار على الجهتين هون وهون عشان نشوف الفرق بين الاثنين.
شغل الجهاز. نبلش نشوف على اليسار مية الحنفية بلشت تتفاعل، بلش يطلع منها فقاعات، بلش لونها يتغير أسرع بكثير من المية اللي على اليمين، مية الفلتر. طلع الفرق. هنضلنا نصور حتى نشوف تغيير كامل في الألوان على كل المراحل حتى تغلي المي. راح تغلي كمان شوي. شوف على اليسار الألوان تتغير، بلش يطلع المواد الملوثة في المي تظهر، بلش تغمق المي. حتى حرارة الكاسة بلشت حرارة المي تعلى هون بعدها باردة. فرجيك انه على اليسار في تفاعل كيماوي عم بيحصل، عم تسخن المي والتيار قوي فعم بيسخن المي. شوفوا كيف بلشت تسود تصير مثل القهوة. طلع. شوفوا من فوق يا لطيف مثل القهوة كان. بلشت تطلع لها ريحة المي اللي على اليسار. شوف صارت لونها أخضر. صار يظهر كتل المواد أبصر. شو اللي بيفهم بالكيمياء يخبرنا شو اللي عم نشوفه هون. طلع مي صارت تغلي هون على اليسار، صارت حامية كثير. هون بعدها ما فيها شي. طلع. أوف صارت حامية كتير. فيها شو جا اليسار. طلع. شو هذا؟ هون خفيف كتير، هون كتير. راح نحرك المي بالمعلقة. شوف شو فيها. طلع. شو هذا؟ شو تقول قهوة. ايش هذا؟ طلع. ايش هذا؟
عادية ما فيها شيء غير إشي بسيط. أما هاي شو هاد؟ مواد عالقة، مواد شغلات. يلي بيعرف كيمياء يخبرنا، أنا مش خبير كيمياء. شوفوا إيش هذا، شوف وريحتها مقرفة مثل ريحة المجاري، يعني كثير قوية، ولكن هاي صافية ما فيها شيء، ما لها ريحة وباردة. لا إله إلا الله. شوفوا هاي المي اللي كانت من الحنفية اللي صافية، بعد ما عملنا عليها الكشف بجهاز الكشف وتحللت. شوفوا الأوساخ اللي فيها، شوفوا شو طلع فيها منها. طلع يعني لو حركتها شوي شوف أوساخ. يا لطيف. وريحة مقرفة زي ريحة المجاري، طلعت منها ريحة مقرفة جدا. طلع هاي شوف المواد اللي فيها. ايش هذا؟ مية الفلتر ظلت صافية زي كأنها شاي، ما فيها اشي. يعني اشي بسيط، شوائب بسيطة. اما هاي المي شوف المي هاي طلع. ايش هذا؟ شوف الوان. شوف المواد اللي ظهرت من مية الحنفية بعد أكثر من 6-7 دقائق من التفاعل. طلع كلها تجمعت فوق على سطح الكوب. مين يعرف شو هالأشياء هاي؟ صارت المي حامية كمان، سخنة. هاي بالمرة فاترة، هاي سخنة مثل النار. بعد مضي حوالي 3 دقائق أو 4 دقائق من التفاعل، شوف المية الحنفية اللي على اليسار صارت مثل القهوة قد ما هي فيها شوائب. المية اللي على اليمين أقل بكثير.